حصريا لمجالس الخنافر. بسم الله الرحمن الرحيم. قحطان طوفان الخلايق ساعة. حنا أمر فاللي مضى والحاضر، نزل الصواعق من سمعنا عابر، فوق الأكابر كابر عن كابر، أهل الشرف وأهل الشيم والقيمة. سبع المثاني عندنا في كتابه، قحطان جند الله سود الغابة، حنا بنمضي متحدي لابه، والبدي ظلم والعدو نظيمه. سكت بقع قبلت نعطبها، صم الرواسي دكها شايبها، والغير لا غازل لا لاعبها، موسى نبي الله وهو كلمه، من حدها لا حدها مرباعه، الشايب اللي خلف النطباعه، قحطاني طوفان الخلايق ساعة، لا غيمت ثم اقبلت بالغيمة. يصخر لنا صم الصفا بالقافي، واقوالنا بافعالنا تنشافي، فرض علينا نرجمون الطافي، يوم الرجم سبع الحصى ترجمه. ما كل شاعر صدق في قيله، مثل أبرهة أزرى يطوع فيله، ما له جداء في قوته والحيلة، أصبح مجنة من بعد تبصيمه. شاعر رسول الله يجيب الداعي، لأهل المكاء والطق بالأصباعي، أدهى فحول الشعر ما له داعي، مثل الحصان ملجم تفجيمه. تاج الشرف رمز الشرف له قيمة، لا غيمت ثم اقبلت بالغيمة، لون الثرى ياتي حمر وانظيمه، 1000 على 10 100 تقسيمه. يا ناقل حتف بكتفه جبته، يا مؤمن بل جبت مع شرذمته، حنا رسالة للذي ما قلته، لا ما تعدى حده ترسيمه. يا متبر نونية القحطاني، اطرق هزرة انسهم والجاني، كم حرف قاف بسورة الرحمن، هذا سؤال رد الجواب الجيمة. لا والذي منا نظير هداته، كم في الزمر منكم يعرف آياته، صح الصحيح الترمذي ورواته، الله أكبر واجب تعظيمه. الخير في رجل عرف تقديره، واللي توهق قدر عن ناصيره، ومن السطر نسكر بليا بيره، نزمي على زمي الزوامي زيمه. من لامني يبلى بنا من جاهل، جهالنا هيف السمين الحايل، وانا ابن صالح يقطعون العايل، بيماننا سلم لنا توسيمه. وكل القبايل ما بها متحايد، كل على حده يطول وجايد، يعتبت الهيلة يراد الزايد، بيت الحرم بحدوده تحريمه. الألف ألف ينتهي فياه، قحطان رص بالشهب والقائه، فوق البرية رادته وشاعه، اقرأ ونقرأ باسمه تعليمه. مع تحيات عاصي الشعراء عبد الله فراج العلياني قحطاني، وشكرا.